لو ما قدرتش تحب نفسك هتشوف اللي حواليك مش بيحبوك، هتقول لنفسك هما هيقبلوني على ايه يعني، هتفضل شاكك في محبتهم ليك. انت جواك حاجات جميلة يتبصلها، بس محدش هيدورلك عليها لو انت ما عملتش كده، ولو اهملت روحك كله هيهملك. الحل بيبدأ من جواك مش من عند الناس. حب نفسك، انت تستاهل. يمكن تكون من الناس اللي ما بتتعوضش، يمكن تكون من اللي بتتحفر تفاصيلهم في القلوب، ومهما عدى على غيرك ناس حلوة بتفضل انت الأحلى. يمكن تكون من الفرص والناس الهدية من القدر اللي لا بيتكرروا ولا بيتنسوا ولا ليهم عوض. إحساس إنك ملكش بديل يحل محلك وقت غيابك، إحساس إنك مطمن إنك متشاف حلو وجميل حتى في أسوأ حالاتك، إحساس إنك ما تتسابش لوحدك حتى لو أنت عاوز ده، إحساس الوصول لحاجة تعبت فيها قوي وحققتها، إحساس الراحة بعد التعب والوصول بعد مشوار طويل. ربنا يرزقنا الأحاسيس الجميلة دي مع كل شيء بنتمناه، والحمد لله على الباب اللي ربنا بيقفله علشان يفتح لنا باب أحسن، والحمد لله إن ربنا بيبعد عننا الناس اللي بتمثل إنها بتحبنا علشان يقربنا للناس اللي تستاهل حبنا، والحمد لله على عوض ربنا اللي دايما بيجي في ميعاده. ربنا كرمه ملوش حدود. لو ما قدرتش تحب نفسك